السلامة أصدقائي، كيفكم؟ شو الأخبار؟ إن شاء الله تكونوا بألف ألف خير يا رب. أهلا وسهلا فيكم في فيديو جديد وردة فعل جديد. طبعا اليوم جايين بعثوا لنا أخواتنا من الجزائر على هذا الفيديو عن المغني أمسو فيركلان. طبعا اليوم الأغنية بعنوان موجات البابور. خلونا نتعرف على الأغنية سوا، وصيامكم مقبول يا رب ورمضان كريم عليكم، تضلوا بخير يا رب، وصلوا على سيدنا محمد. وإذا أنتم جداد بالقناة اشتركوا بالقناة وفعلوا الجرس ليصلكم كل شيء جديد، حطوا لايك. ربي يسعدكم. نشوف الأغنية يلا سوا. طبعا بلشنا هون بداية. بداية حلوة ما شاء الله. فاتت عوام وعدات ما عندي ولي، هون كأنه مع حبيبته لساني راس مالي ما قديت صوالي، حتى لأمي ما تبوات وبكات ليالي، غير هي اللي في بالي. واليوم عليا مشات اليوم. Oh my God، عن جد يا جماعة الأغنية كبدايتها حلوة. الأغنية كأنه سمعانا بمسلسل ريضا ستايل. المسلسل هذا كتير أحوال الناس برمضان. موجات البابور. أوه. ما تولي للور اليوم أنا يا قلبي. طلعوا على دمعة البنت، قديش في بعيونها دمعة، ليك طلع على الدمعة دي. دخلاني مضروب هيا موجات البابور قطع البحور ما تولي للور. شو معنات موجات البابور؟ هون كانوا عم يحكي على بنت هو يعني خطيبته أو à zéro moral من واش معاك الحلال، صوتك كداب مادموزيل غير لمي مالي fidèle تلا تشي عايشة la vida بربار وعندي عقيدة حيا كي طاطا نقيدة. واو واو يا قلبي مضرار مهموم البر والنار شي حلو عن جد، very nice. تعوم فلا زينك ما يدوش بحكي خلاص يا الزينة ماشي ندير اللي ديري فينا، عندنا ربي داري بينا عايشين بداوي والدينا. Oh my God، oh my God، عن جد الأغنية كتير حلو. ما بعرف هو عم يقصد بنت انه تركته مشان المال، يمكن هيك فسرت انا هيك. يا موجات البابور. Chérie au revoir حكيتك خلاص فوق ال comptoir تحبي les stars je suis zombie. الأغنية كتير حلوة عن جد، تحكي عن أحوال الناس، مثل إنه عم يحكي إنه على الوضع، إنه كيف الشباب إنه عم يتهجروا، عم يروح لبلاد تانية مشان إنه المعيشة، ما بعرف مشان المال. de barbare selfie noir les souvenirs mon histoire بين الجنة والنار والموت كان غير couloir. راني مجروح خلوني نروح يا منك شو دمار لعبك مفضوح اليوم نساي خيالي راكب اللوح يما نفديك بمالي نفديك بالروح. هيا موجات البابور قطع البحور ما تولي للور اليوم انا يا قلبي مات شبع عذاب. يا موجات البابور كتير حلو، برافو الأغنية top. اليوم انا يا قلبي مات شبع عذاب. Style الغنية كتير full option، style الغنية كتير full option. Wow very nice، very nice كتير الغنية كتير top عن جد. تحياتنا للمغني شمسو فيريكلان والمغني هذا الرابر معاه كمان، تحياتنا إلهم. طبعا مثل ما شفتوا الغنية خلصت لهون، والغنية كتير حلوة وعن جد هي الغنية بتحكي، أنا سمعانها قبل على مسلسل جزائري عن أحوال الناس. الغنية كتير حلوة والصراحة كتير مبدعين، وتحياتنا لشمسو فيركلان والمبدع هذا الرابر كمان. وتحياتنا لكم ولكل شخص عم يشاهد هذا الفيديو، ودخل قلبكم، ورمضان كريم علينا وعليكم، وصيامكم مقبول، وتضلوا بخير يا رب. بتمنى تكتبوا لي شو معنات موجات البابور تحت. يعني موجات البابور انا حللتها، يعني انه الناس اللي موجات انه الصدمات اللي بالحياة عم تواجههم هيك، اللي عم تروح للحياة يعني. اكتبونا تحت وبدي رأيكم اهم شيء ودخيل قلبكم. اذا حبيتوا تضيفونا على انستغرام ضيفوني هون، ابعتوا لي فيديوهات نعمل عليها reaction. وتكرم عينكم ودخيل قلبكم، وتضلوا بخير يا رب. انتظرونا في فيديو جديد reaction خطير. كان معكم سمر، تحياتي لكم. رمضان.